السلام عليكم أصدقائي، فيديو جديد اليوم، البداية ديال الأسبوع. اليوم الاثنين 10 مارس 2025. جينا من جديد باش نصور لكم هاد الواد وأمطار غزيرة. حاليا كتنزل الشتاء، اللهم بارك، واحد العاصفة مجهدة تماما. وكما كتشوفوا الواد، اللهم بارك، جاب الفيضان من جديد. الخيرات ديال الله سبحانه وتعالى، اللهم بارك. غادي نشاركوا معكم مزيد ديال امطار غزيرة وعواصف رعديه خاص في المغرب. تطوان كاين الشتاء، طنجه كاين الشتاء، الشمال كاين الشتاء. اذا الدار البيضاء، شفنا الدار البيضاء كاين الشتاء ديال بصح تماما. عواصف رعديه اللي دازت خاص في الدار البيضاء، اول مرة غادي يكتشفوها الساكنة ديال كازا. هذا هو الواقع باش نكونوا واضحين، يعني عواصف رعديه في كل مكان. ها انتم كما كتشوفوا امطار غزيرة خاص باورير، اللهم بارك. اجواء ممتعه، اجواء ممطره تماما في اورير، وحاليا عاصفة رعديه مستمره. هيا هيا خوتي، هيا زيد لينا سيدي ربي، زيد لينا بالنعمة ديالك. شوفوا شوفوا الاخوان، شوفوا، واو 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 واو، تبارك الله تبارك الله، الخيرات ديال الله. اش غادي نقول لكم؟ اجواء ممتعه، اجواء رائعة، امطار غزيره. شوفوا الشتا كتنزل، تبارك الله تبارك الله، الخيرات ديال الله سبحانه وتعالى. شوفوا الاخوان، شوفوا كما قلنا خوتي، الشتا كاينه في كل مكان. الشتا خاص في طنجه، تطوان، شفشاون، الشمال عامة فيه الشتاء، في عواصف رعديه كما كتشوفوا، اللهم بارك، ونزول امطار غزيرة حاليا باقي كتنزل الشتاء. ها انتم كما كتشوفوا الواد، هذا واد ديال اورير، اللهم بارك. السيول كل مكان، عواصف رعديه كل مكان. ها انتم، ها شوفوا، تبارك الله، الخيرات ديال الله. الحمد لله والشكر لله بهذه النعمه. ها انتم اخوتي، ها اللهم بارك. حاليا كتواجدوا في اورير، ما بعيدش على اكادير. مكان جميل، مكان ممتع تماما، مكان يستمتع فيه بزاف ويصور هاد الواد بزاف. عزيز عليه هاد الواد يصورو. الحمد لله والشكر لله، الخيرات ديال الله، اللهم بارك. ايوا كما قلنا، شفنا الدار البيضاء غرقات، شفنا بعض المدن في المغرب غرقوا، شفنا بركان غرقات حتى هي، شفنا وجده غرقات. اذا هاد العواصف رعديه خاص في شهر رمضان جات في الوقت المناسب ديالها. وفي نفس الوقت بعض الناس كيقولوا بانه هو الشتاء كيفاش كل نهار. هاد الشتاء ديال الله، الشتاء تحكم فيها الله ماشي البشر، الشتاء ديال الله. اذا اي حاجة جات عند الله راه زوينة. ان تحبوا شيئا هو شر لكم، ان تكرهوا شيئا هو خير لكم، والله يعلم انتم لا تعلمون. هذه الايه، ان تحبوا شيئا هو شر لكم، ان تكرهوا شيئا هو خير لكم، والله يعلم انتم لا تعلمون. كلشي ديال الله. قال لك الله سبحانه وتعالى الا كتحب شي حاجة فهمتي هي الشر ليك، ولكن الله سبحانه وتعالى هو اللي عارف، نتوما ما كتعرفوش، ولكن الله كيعرف، كيعرف الله المصلحة ديالكم، وكيعرف الله سبحانه وتعالى الحاجة اللي مزيانه لكم. ان تكرهوا شيئا هو خير لكم. شي حاجة كرهتيها راه مزيانه ليك، انت واحد الحاجة كتكرهها. مثلا كتقول كل نهار الشتاء، هاد الشتاء رفصاتنا، هاد الشتاء ما خلاتناش نخرجوا ونستمتعوا كما ولفنا، هاد الشتاء دارت لينا. ان تكرهوا شيئا هو خير لكم. انت قلتي بعينو هاد الشتاء كرفصاتك، كل نهار كاين الشتاء، اذا اش كتسمى؟ ان تكرهوا شيئا هو خير لكم. اذا الخير تبارك الله هي هذيك الخير، الخيرات ديال الله، تفهمنا؟ الخيرات ديال الله سبحانه وتعالى. دائما فكر هذه الايه اللي قلت لكم، ان تحبوا شيئا هو خير لكم، ان تكرهوا شيئا هو خير لكم. ياك كنعتذر لكم، ان تحبوا شيئا هو شر لكم، ان تكرهوا شيئا هو خير لكم. الامور انتهت. الله، اسمع اسمع مزيان، الله يعلم، انتم اسمع مزيان، انتم لا تعلمون. فهمنا؟ انتم لا تعلمون، زعما انت ما كتعلمش. اي حاجة كرهتيها راه فيها الخير، هذا هو الواقع. اذا اجواء ممتعه، اجواء خيالية خاص في اوريل، اجواء ممطره تماما، اللهم بارك. كما كتشوفوا هذا هو ديال اوريل، اللهم بارك. ما تخيلوش شحال زوين صراحه، واد ممتع، واد خيال، اللهم بارك. وحاليا الشتا كتنزل، ما تخيلوش الشتا ملي كتنزل شحال زوين. وحاليا الشتا باقي مستمره، الشتا باقي مستمره. كما قلنا تارودانت، تارودانت حتى هي فيها الفيضان، فيها السيول بزاف. تارودانت فيها السيول بزاف وفيها الفيضان بزاف، اللهم بارك. وغادي نطولوا في هذا الفيديو باش تكتشفوا المزيد ان شاء الله بحول الله. واخا شهر رمضان كيكون صعب جدا في النطق، كنعتذر لكم، والصيام والسوق وال rythme، كيكون ال rythme صعيب، ال rythme كيكون صعيب، ماشي بحال الايامات العاديه، كتشرب الماء وتهضر وتشرب الماء، حسيتي براسك ماشي هو هذاك، تاكل شي شندويش تاكل مزيان تعرقها، ملي كتاكل مزيان كيكون عندك السفن، كتكون عندك واحد الطاقة تبدع بها، فهمنا؟ اذا سبحان الله، ربما رمضان كتوصل هذاك العصر صافي كتعيا، فيك الجوع، فيك العطاش، ما كتقدرش تتكلم، الصوت ديالك كيكون مخرخش، ما كيكونش صافي. المهم القضية كتكون صعبة جدا، معقده، شي حاجة معقدة خاصة في التصوير. اما بالنسبة لانسان عادي ما كاين حتى شي مشكل، عادي. اصعب حاجة هو بدا تتكلم فمك كينشف ليك، اما كيقولوا الناس الاولين هاد شي حاجة ماشي سهله. بعض الناس يقولوا لك تا اش كيديروا هاد ال youtubers، كيصوروا صافي ويحطوا الفيديوهات ويربحوا الفلوس. راكم غالطين، والله العظيم راكم غالطين. شوفوا تمارة اللي فيه هادشي، الضغط، غير الضغط النفسي ديال هادشي ماشي سهل. هي والله العظيم بعض المرات كنخدم هادشي حتى كيتزير عليا الصدر ديالي. هي كنخدم هادشي حتى كيتزير عليا الصدر ديالي. راه حتى شي حاجة ماشي سهله. شتي الا كتكتب ستيلو، انت استاذ ولا معلم كتكتب ستيلو ولا تخرج التمارين، راه ماشي ساهل. غير دابا معلم، فكروا في الماضي فاش كنا كنقراو في المدرسه، كيحطك المعلم ولا معلمه شي امتحان، كيقول لك جيب لي هاد الصفحة كامل تحفظها، حفظها وجاوب على اسئلة وقراها مزيان، وكتمشي للدار وبدا كتقرا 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 حتى كتقول اوف هادشي بزاف، انا نحفظ هاد الصفحة كلها ومن بعد نكتبها ونجاوب على اسئله. كتلقى كتقرا 4 سوايع 5 سوايع، كتلقى مخنوق تماما. السبب ديك الدراسة واسئله، وبدات كتلقى راسك معنكش تماما، والله كتلقى راسك معنكش. خصك تفكر تجاوب على اسئله، لا هاد الاسئلة اللي حطيت في الكتاب واش صحيحه ولا خطا. كتلقى بعض المشاكل. حتى شي حاجة ماشي سهلة الاخوان، كلشي واعر. اخيرا اخوتي، عاصفة رعديه، عاصفة رعديه. السلامه، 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 السلامه. تبارك الله، تبارك الله، تبارك الله. واو، يا سلام، يا سلام، يا سلام، يا سلام، يا سلام. تبروري، تبروري الاخوان، تبروري الاخوان، والله لا تبروري. واو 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 واو، تبارك الله. اش هادشي؟ امطار غزيره. با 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 با. اللهم بارك، اللهم بارك. شكرا، شكرا الله سبحانه وتعالى. عاصفة، واو. السلامة، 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 السلامة. واو، تبارك الله، تبارك الله. المظلة خوتي غيديها لينا الريح، المظلة يديها الريح. شوف شوف، تبارك الله. واو، يا سلام، يا سلام، تبارك الله. اللي جا بدون مظلة غادي يتكرفص، والله تيتكرفص بالله. شوف، تبارك الله، دازت العاصفه. اي، دابا هاد العاصفة مجهده ومع معاها الريح، معاها الريح. كان غيدي المظلة بزاف، ولكن بزاف عنده امكانيات باش يحمي راسو من الريح ومن الشتاء. المظله، شوفوا المظلة كي ولات. شوف، تبارك الله. ايه، شاف المظلة بزاف على حسب باش يحمي من امطار غزيره، وفي نفس الوقت يحمي الكاميرا ملي كيصور. اذا شي حاجة زوينة بزاف، والناس باقي كيتمشاو، والناس باقي على حسب الشتاء، على حسب بعض الناس تعطرت فيهم الشتاء. مثلا دابا شي واحد خرج وما داش معاه المظله، اذا واجب تكون عندكم مظله. واجب الانسان دائما يكون واحد الامكانيات باش يعرف بانه هاد الشتاء ماشي سهله، الشتاء صعبة جدا. اللهم بارك. وفي نفس الوقت على حسب التجربة ديالي، هاد الواد غادي يتزاد، هاد الواد غادي يتزاد من جديد ان شاء الله بحول الله، وهادشي اللي بغينا. كتشوفوا بعض الساكنة خاص ديال اورير. باش نكونوا واضحين، هنا راه تمرخت، هنا تمرخت، هادي تمرخت، تمرخت، هنا اورير. بعض الناس كيقولوا ترى الواد، النص ديال الواد من اورير والنص ديال الواد تمرخت. بعض الناس ديال اورير كيقول لك لا، حنا راه من القنطرة لهنا هو ديال اورير، تمرخت لا. هما كيقول لك ترى النص ديال الواد ديالهم. بعض الناس كيقول لك لا، تمرخت من المدينة هنا، من هنا هو تمرخت، ولكن هنا اورير، ديال اورير، الواد ديال اورير هذا. كما كيقول بعد بزاف في الفيديو، كيقول لك واد اورير، ما يقولش واد تمرخت، حيت واد اورير هذا هو الواقع، هذا هو واد اورير ماشي واد تمرخت. تمرخت من هنا، من هاد الاتجاه عندكم دابا، من هنا تمرخت. هادشي اللي كاين على حسب. اذا بحال بحال، هادشي اللي كاين بحال بحال، عادي جدا. اذا اجواء ممتعه، اجواء خياليه، اجواء رائعة جدا، تبارك الله. ها انتم كتشوفوا الخيرات ديال الله. دازت واحد العاصفة مجهده، كون استمرت هذيك العاصفة تقريبا واحد نص ساعة غادي تشوفوا الكارثة ديال الفيضانات باش بزاف ديال النفوس. هادشي اللي كاين. ها انتم كتشوفوا، اللهم بارك. اذا بعد امطار غزيره، صراحة انا كنستمتع دابا حاليا وبخير، الحمد لله. هذا هو الواقع، الحمد لله. عندي مظلة، كنشتغل حاليا، كنشتغل بزاف، كيدير الجولة ديالو في الشتاء وكيصور لكم وكيبدع خاص في الفيديو. هذا هو المهم. المهم الحمد لله والشكر لله. واخا غادي تلقاو بعض الاخطاء خاص في الفيديو، ولكن كنعتذر لكم. هادي قلت لكم، عندنا مشكل في الصوت وعندنا مشكل في النطق، عندنا مشكل في النطق مع الاسف الشديد. ونخبركم بانه بزاف راه من كان صغير راه كان زنزوم، وكان زنزوم من كان صغير. هذا هو الواقع. بزاف كيدوي بالفضل ديال الله سبحانه وتعالى. تماما كما كتشوفوا، اللهم بارك. بعد امطار غزيره، بعد عاصفة رعديه خاص في اورير. دابا هنا تمرخت، هنا تمرخت، من هنا تمرخت لهاد الاتجاه. شوف شوف، تبارك الله. ها ها. وركبات ليه الوقت. غنمشيو نصوروا لكم وادي موذان، واد 25. واو، واد 25 حتى هو زوين. يدير ال buzz، يجيب المشاهدات واد 25. تبارك الله تبارك الله، الخيرات ديال الله، الحمد لله والشكر لله بالنعمة ديال الله. كل نهار شتاء، ولينا بحال اوروبا، كل نهار كاين شتاء، سبحان الله. دابا تقولها شي واحد في الماضي يقول لك ترى ما يمكنش اصاحبي، كل نهار شتاء. واش تكون نهار ولا يومين، كاع الا طولت 3 ايام، وترى كل نهار شتاء. وترى السيمانة تمتعنا في الشتاء السيمانه، وباقي الخير جاي في الطريق. شوفوا تبارك الله، عواصف رعديه، شوفوا، يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام. اللهم زيد، اللهم بارك وزيد لنا الخيرات. يلا باش نكون واضح، كاين الريح، كاين الريح الاخوان. كاين الريح بزاف الاخوان، والله الا كاين الريح. ها انتم اخوتي، ها غنوريكم الواد، نحاولوا ندوزو نوريكم الواد. ها لقينا مشكل خاص حاليا، كاين الريح، الميدان الله غيديها الريح. ها انتم كيما كتشوفوا، اللهم بارك، اجواء ممتعة تماما، خيرات ديال الله. غنمشيو لكم الواد، استمتعوا معنا هاد الامطار غزيره. سوس زوين عندكم اكادير، التراب ديالو زوينه. كل منطقة والتراب ديالها، مراكش بوحدو. شوفوا تبارك الله الخيرات، شوف الاخوان، شوف، اللهم بارك، عواصف رعديه، امطار غزيرة. اليوم الاثنين 10 مارس 2025. هانتوما اخوتي، شوف بزاف فين غادي، والتفير غادي، والتا غادي للواد، واشري، والتفير غادي وغادي للواد. وتا مالك اصاحبي، مالك حاسني ولا شنو؟ والترا باغي يصور الواد، اخو صور الواد، وانت مالك اصاحبي، احنا غير دوينا معاك وصافي صافي. بزاف مكعه، بزاف مكعه، بزاف مكعه. ملي قلت له فين غادي، حيت انا اللي كنحميه، انا اللي كنحاول باش نتحكم فيه باش ما يتسبب بعض المشاكل، حيت هو بزاف يشوف الواد يمشي نيت direct. انا كنقول له ما تغامرش، كنحاول باش ننقذو وكنحاول باش نحمية، حيت لو كان ماشي انا، لو كان بزاف وقعت لي كارثة. هو عقلو صغير، هذا هو الواقع، عقلو صغير. ايوا كما كتشوفوا اللهم بارك، هذا هو ديال اورير. وفي نفس الوقت بعد ربما بعد 30 دقيقة، بعد 30 دقيقة غادي يجي هذا الواد مجهد تماما. بعد 30 دقيقة يجي هذا الواد مجهد. اللهم بارك، الخيرات ديال الله، النعمة ديال سيدي ربي. يوفا بزاف مايرة، بزاف وفا مايرة، ما راه واتريت كيقلب بزاف. شوف فين واقف، غادي يزلق لكم. شوف دابا بحال هاد البلاصة يزلق ويطيح. والله الا ما كان خاطر بالله، راه اصعب حاجة، ردوا بالكم الناس اللي كيجيو يديروا ستوريات، راه بلاصة خطيرة هي هادي. هاد البلاصة عندكم، هاد البلاصة كلها ممكن تحط رجليك تما وتزلق في الواد. والله واجب الحذر، ردوا بالكم. حيت بعض البلايص دابا مثلا واحد كيقول لك انا واخا story، مثلا التراب بحال هكا راه عادي، دابا التراب بحال هكا ما يمكنش تزلق هنا. ايوا كما كتشوفوا فيضان واد، اللهم بارك، اجواء ممطره، وحاليا الشتا كتنزل والسيول. ونتمنى الاعجاب ديالكم، الاشتراك في القناة، تفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد. ساعدونا باش نوصلوا القناة 100,000 مشترك. وحاليا الشتا باقي مستمرة، واجواء ما تخيلوش شحال زوينة تبارك الله، خاص في اورير. سمعوا الواد، سمعوا الشتا كتنزل وحنا تحت المظلة، ما تشوفوا بزاف. ها هو حدايا. ايوا نتمنى الاعجاب ديالكم، الاشتراك في القناه، تفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد. تحياتي، اكادير، المغرب.